تخيل كنت ديما ننشر فيديوهات في اليوتيوب، فيديو كل يوم ولا فيديو كل يومين، وفجاه نختفي لمده 9 شهور. انا ما حبستش اليوتيوب لانه فشلت، انا حبست اليوتيوب لانه كنت نشوف في روحي غير نطيح، والحاله تاعي قاعده غير تدهور، سواء من جهه المال، ضغط نفسي، ولا اكتئاب، واللي خليني نقول اكتئاب صامت. واليوم وليت ماشي باش نعتذر، وانما باش نفهمكم سبب الاختفاء هذا. يو السلام عليكم، ليكيب معكم الزاكس. ما نعرفش عليا ولا لا ما لقيتوش نقول حتى ما عندي وقت، ما درتش كاميرا قدامي هكذا وهدرت فيها ودرت فيديو في اليوتيوب، ما لبش نقول. ما نطولش عليكم ونحكي لكم القصه كيما راهي. انا كنت شخص ديما حاضر في اليوتيوب، نتفاعل، نصنع فيديوهات، نمونطي وننشر ونحاول ندير حاجه تزيد البليس في المجتمع تاعنا. بصح فجاه كلش حبس عندي، كاينه حاجه ما نبغيش كنقولها لكم، كانت تجينيني في مخي، والسبب ماشي واحد وماشي زوج، بزاف اسباب تراكموا. المال ولا الدراهم كانوا يديروا ضغط كبير عليا، خاصه انه كنت في اللاج تاع 24 سنه، يعني نحتاج الدراهم بطريقه غير عقلانيه. وبالنسبه للاكتئاب كان هادئ، وانما كان يقتل فيا الداخل. الاكتئاب هذا منين جا ولا كيف تكون؟ بسبب المجتمع هذا اللي رانا فيه، سواء من طريقه التفكير تاعهم ولا التعامل تاعهم معايا، ولا انا كيفاش كنت نتعامل معاه، لانه انا انسان عندي طريقه تفكير واحده اخرى، والمجتمع عنده طريقه تفكير مش راح نقول 90%، وانما اغلبيتهم عندهم تفكير بدائي. يعني المواضيع اللي يتكلموا فيهم هما وانا مش كيف. وخلينا نديروها بين قوسين ونقولوا العلاقه تاعي مع المجتمع هي اللي كانت مشربكه، واثرت بزاف على الحاله النفسيه تاعي. بالرغم من الاكتئاب هذا ما بكيتش قدام الناس، مش كيتش وما طلبش شفقه تاع حتى واحد، لانه ببساطه عندي عزه نفس ونحترم نفسي بزاف. وكان الخيار الافضل في الحاله هذه انه نريح وحدي، نضيع وقتي وانا نلعب في العاب الفيديو، وندخل العالم الافتراضي وما نريحش مع الناس، نطلع لي فيديو تاعي بلا تخمام وبلا هدف وبلا اي تقدم واي تطور. بالرغم انه لي زابوني تاعي كانوا يزيدوا في الفتره هذيك واللي في تاعي كانوا طالعين، وانما موش هذاك البيت تاعي من هذا كلش، لانه في الصح كنت غير نهرب من الواقع. وواحد النهار قلت مع روحي يا راح نفيق يا راح نغرق، وكاين مشروع في بالي وكنت ديما نوخرو وديما نروطارديه، بصح حطيت في راسي بلي الحاجه هذه لازم نديرها، وكون ما نديرهاش انا بيدي واحد ما راح يدير على جالي، وكون ما نغيرش انا الحاله تاعي واحد ما راح يديرها. حبست اليوتيوب، ركزت عليه بطريقه بزاف مجنونه، ونسيت الدراسه ونسيت كلش. كان عندي هدف واحد برك. بعد معاناه طويله والتصوير بهذه الحطبه، الحمد لله المشروع تاعي بدا يبان. اللي كيفاش ما ننساش سميتو اثينا برود، وهي عباره على برودكشن كومباني صغيره بصح تطور مع ليا، ما كاش حاجه بدات كبيره. باغ اكزومبل نقدروا نخدموا كليزيفينمون، نصوروا لك مشاريع الكبار ولا حتى الريال استيتس، وبيان سور الكوميرسيال راه فيها، وثاني بزاف حوايج واحد اخرين. والمشروع هذا ما كانش صدفه، كان تعب سهر وخوف، بصح كان يستاهل. واليوم بحول الله رجعت لليوتيوب، مش نفس الشخص ومش نفس العقليه، وباذن الله راح يكونوا فيها من 4 حتى 5 فيديوهات في الشهر. اكثر من هذا مش كيش نقدر نروح، بصح المحتوى اللي راه جاي بزاف قوي وهايل، وخير من المحتوى اللي كان من قبل. المهم راح يكونوا فيها اخطاء نتعلموا فيها مع بعض. اذا راك حابس تعبان ولا حاس روحك وحدك، حاب نقول لك برك الصمت مش معناه راك خاسر، كاين واحد المعارك راهم يصراو في مخك لازم تفوت عليهم انت برك باش تولي اقوى مما كنت عليه. مانيش نقول لك هضره تحفيزيه، وانما انا نهضر على الصح. هذا هو سبب الغياب تاعي، وهذا هو سبب الرجعه تاعي. يعني اذا راك هنا من البدايه اعرف باللي واش راهو جاي قوي بزاف. ما تنساوش ديروا لايك وكومنت، خلوا لي رايكم تحت في الكومنتير. كان معكم الزاكس، تهلاو في رواحكم، سلام عليكم.